الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 16 من أغسطس. ماذا تغير على الجبهة خلال الساعات الأخيرة؟ وهل نحن أمام تقدم روسي موزع على عدة محاور فقط، أم أن جمع هذه التحركات على خريطة واحدة يكشف صورة أكبر؟ طبعا حتى ساعات المساء لدينا سلسلة من التغييرات الميدانية تمتد من زابوروجي مرورا بجنوب دونيتسك وكراماتورسك ودوبروبيليا وصولا إلى جبهات خاركيف، حيث تمكن الجيش الروسي من السيطرة على بلدتين. أين جرت السيطرة؟ هذا ما سنتحدث عنه. لذلك أتمنى من حضراتكم متابعة جميع التفاصيل كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من العمليات الروسية. تمكنت وحدات الجيش الروسي في مقاطعة زابوروجي، تحديدا في المنطقة الموجودة هنا على الحدود الإدارية بين زابوروجي ودنيبرو، من السيطرة على ريبالسكي. الوحدات الروسية انطلقت من مواقع سيطرتها في نوفيبول وتقدمت على طول المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري، فارضة سيطرة على هذه القرية الممتدة في هذا الاتجاه. وطبعا كما تلاحظون كان عمق التقدم للوحدات الروسية نحو 3 كيلومترات بعرض الكيلومتر وربع. الجيش الروسي حاليا يخوض معركة للتوجه أكثر وإغلاق المنطقة، لكن اللافت هنا أن إغلاق المنطقة لا يمكن أن يتم إلا حين تتحول هذه المساحة إلى مناطق سيطرة روسية، وهي حتى لحظة مناطق تتحرك بها كلا القوتين الروسية والأوكرانية. ولكن الروس يحاولون قدر الإمكان القيام بعمليات اختراق، وربما قد يحاولون إغلاقها. يعني ما الذي يمكن أن يستفيد منه الجيش الروسي؟ هناك تفصيل هام يجب معرفته. هذه المنطقة يوجد بها نهر على طول المنطقة هنا، سأرسمه باللون الأزرق. يوجد نهر في هذا الاتجاه، وبالتالي القوات الروسية يمكن أن تندفع بهذا الاتجاه وتحاول إغلاق المنطقة هنا على نحو أضيق، ولكن في نفس الوقت تبقى المسافة كبيرة. يعني لاحظوا، لو تمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه البلدات الموجودة هنا وإغلاقها في هذا الاتجاه، حينها التجمع الأوكراني الموجود في الجزء الجنوبي لهذه المساحة سيكون أمام ضغط كبير. نفس الأمر في حال استطاع الجيش الروسي التوجه إلى النهر الموجود في هذه المنطقة، سيستطيع إغلاق المنطقة على كامل. القوات الأوكرانية الموجودة على كامل هذه المساحة، لذلك هي عمليات هامة بالنسبة للجيش الروسي. على صعيد العمليات في محور جنوب دونيتسك، الوحدات الروسية فرضت هذه السيطرة على معظم ميرني بعد سلسلة من الهجمات المضادة التي شنتها في هذا الاتجاه. التقدم الروسي أدى إلى استعادة السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات بلغ 2.5 كيلومتر بعرض 1.5 كيلومتر. الجيش الروسي كما تلاحظون في هذه المنطقة واصل العمل بقوة، ضغط بشكل كبير ويحاول استكمال السيطرة على هذه الأجزاء المتبقية من البلدة. بلدة ميرني هامة. لماذا؟ دعوني أريكم أمرا. كما شرحت لكم في وقت سابق، هناك نهر في هذا الاتجاه وهناك منطقة رمادية شرقي النهر. الجيش الروسي يعمل على استعادة السيطرة على هذه المساحة في هذا الاتجاه، ويحاول قدر الإمكان العمل على السيطرة على ميرني والعودة إلى هذه المنطقة في مرحلة ثانية، أو السيطرة عليها وبالتالي الضغط على الوحدات الأوكرانية الموجودة هنا. لذلك يحاول الجيش الروسي بقول العودة بالمعارك إلى غربي النهر بدل أن تكون إلى شرقها، في محاولة كي لا يستخدم الجيش الأوكراني هذا النهر كحاجز دفاعي طبيعي. وهذا هو الأمر الذي استغله الجيش الأوكراني حين شن سلسلة هجمات. واصل هجماته بسرعة، ما وقود دفعه إلى الحصول على مكاسب إضافية شرقي النهر، وهي معركة هامة خاصة لمن لا يعلم يعني كيف تحصل الأمور. هناك نهر، الطرفان يحاولان الاستفادة من وجوده، إما في الدفاع وإما في المساعدة في شن عمليات هجومية من اتجاهات معينة. العمليات أيضا في محاور أخرى أدت إلى سيطرة الوحدات الروسية على بلدة إضافية في اتجاه دوبروبيليا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. التقدم كان بعمق 2.69 كيلومتر
من هنا ومن هنا بامتداد 1.76 كيلومتر. السيطرة على ستيبي كانت هامة للوحدات الروسية. لماذا؟ أولا هي ربطت مسافة كبيرة، يعني القوات الروسية بعضها البعض في هذا القسم الموجود هنا، بهذا القسم، بدلا من أن يكون هناك عمليات في الخطوط الخلفية وفي الطرق الموجودة هنا بين فيلني ونوفي دونباس وغيرها. ثانيا العمليات في هذا الاتجاه باتت كقول أفضل للجيش الروسي في حال أراد التقدم أكثر نحو الشمال، يعني يتقدم بشكل متوازن بدل أن يكون هناك جيوب أوكرانية يمكن أن يستخدمها الأوكران لشن هجمات مضادة خلف الوحدات الروسية، وهذا أمر هام بالنسبة للجيش الروسي. ثالثا الوحدات الروسية في هذا القطاع تواصل العمل بقوة على طول الطريق، سواء من اتجاه نوفا ميكايليفكا التي سيطرت عليها يعني كما لاحظتم في الفيديو السابق، وباتجاه ستيبي. الوحدات الروسية يعني على طول المنطقة هنا تواصل عملياتها بهذه الاتجاهات في نحو الطريق الرئيسي الذي يربط دوبروبيليا بكراماتورسك، وهذا أمر هام للغاية بالنسبة لهم للضغط على خطوط الإمداد وإجبار القوات الأوكرانية على إرسال قوات إلى هذه المنطقة بدلا من يمكن قول إرسالها إلى جبهات دريشكيفكا وجبهات دوبروبيليا. فيما يتعلق بالعمليات في دوبروبيليا، لا تزال العمليات مستمرة في هذا القطاع. الجيش الروسي يحاول قدر الإمكان توسيع السيطرة، يحاول قدر الإمكان العمل على مساحات إضافية، سواء للتقدم للاختراق لتصبح رمادية أو للسيطرة عليها. نحن أمام سلسلة من العمليات، خاصة بعد الاختراق الروسي الذي حصل في اتجاه جنوب دوبروبيليا. تحاول القوات الروسية الضغط على المجموعات الأوكرانية الموجودة في الخطوط الأمامية على طول هذه المنطقة عبر الالتفاف عليهم في هذه الاتجاهات، يعني إرباك المجموعات حين بدأ أن تركز المجموعات الأوكرانية على الدفاع في اتجاه واحد، يصبح عليها الدفاع في الجهة الجنوبية وفي هذا الاتجاه شمالا، وبالتالي إرباك الدفاعات الأوكرانية قدر الإمكان. على صعيد العمليات في جبهة كراماتورسك، الجيش الروسي واصل التقدم في شمال ماركوفي مسيطرا على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.18 كيلومتر بامتداد كيلومتر ونصف. التحرك مستمر. الوحدات الروسية تواصل العمل في هذا الشهر كما لاحظتم. جرى السيطرة على هذه المناطق يعني حتى اللحظة في بداية هذين الأسبوعين، والعمليات لا تزال مستمرة على طول المنطقة المؤدية إلى كراماتورسك. أما على صعيد الجبهات في خاركيف، فكان الجيش الروسي قد تقدم في منطقتين. الأولى في جنوب محور فولشانسك في هذا الاتجاه. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.31 كيلومتر بامتداد نحو 4 كيلومترات. القوات الروسية تواصل العمل. ما أهمية هذا التقدم؟ أولا الجيش الروسي بات أقرب إلى هذه البلدة يورشينكوفي. ثانيا الوحدات الروسية تحاول العمل في هذا الاتجاه في محاولة للضغط على المجموعة الأوكرانية المتبقية في بيليكولودياز. يمكن اعتبار هذه المنطقة كمنطقة عسكرية واحدة يحاول الجيش الأوكراني الصمود فيها قبل أن يصل الجيش الروسي إلى هذه الجبهات، أو يحاول تأخيرهم. الجيش الروسي يريد هذا النهر، يريد أن يكون النهر الموجود هنا حاجزا طبيعيا للدفاع، والبلدات الموجودة عليه يمكن قول يتمركز بها بشكل أفضل تساعده على تشكيل خط دفاعي على كامل المنطقة هنا لحماية فولشانسك الموجودة في هذا الاتجاه، كما هي الحال في الجهة التي كانت موجودة هنا، حيث تمكن الجيش الروسي من التقدم على طول النهر ويعمل أيضا على طول النهر الموجود في هذا الاتجاه. وبالتالي هذه أهمية الأنهر حين يتم استخدامها من قبل الأطراف في عمليات دفاعية. أيضا التقدم الروسي الآخر كان في محيط أنيتشيني. توسع الجيش الروسي في هذه المنطقة، سيطر على هذا الجيب حيث كان ينتشر الأوكران. هذا التقدم كان بعمق 3.5 كيلومترات تقريبا، بعرض الكيلومترين على طول هذه المنطقة. الجيش الروسي يواصل نشاطه في هذا الاتجاه باتجاه مناطق الاشتباك المعتادة. أحبائي، هذا كان كل شيء. أتمنى من حضرتكم
دعم القناة قدر الإمكان. دعمكم هام لاستمرارية القناة، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.